أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك فيه حاضر هي فيه سكينة من ربكم रा पूरा का बेटा रा मुशद्दद है ना من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة आलू क्यों खींचेंगे बेटा हारून हवा मद्दा यहाँ पर खींचेंगे हारून तहमिलुहुल मलाइका إن في ذلك لآية لكم إن كنتم لآية لكم إن كنتم